السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شوفوا خياتي، اليوم جبت لكم واحد الوصفة بزاف سهلة، اقتصادية جدا، خير من تروحوا تشروها من برا، وهي الياغورت. البنات كيما تعرفوا الياغورت زادوا له البنات. شوفوا ما شاء الله يخرج لكم زوج شكاير كمية الله يبارك. كيما راكم تشوفوا هادو غير زوج شكاير حليب تاع 2500 البنات، ماشي شكاير الحليب تاع البقرة ولا غير تاع 2500. يجي عاقد كيما راكم تشوفوا هاد القوام، يجي ما شاء الله خير من قلت لكم تروحوا تشروه من برا. يخي حتى الياغورت وزادوا له، راكو على بالكم واش كاين. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله البنات. ما عليكم غير تكملوا الفيديو الى الاخير باش تدوا كامل النصائح وكامل الوصفة وتجربوا نتوما تانيك لوليداتكم. شوفوا كيفاش يجي مكبد كبده وحده البنات، يجي ما شاء الله. تحبوا يجي سائل، تحبوا يجيكم هكذايا كتلة وحده، كيما تحبوا يا البنات. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا البنات، الحاجة الاولى نجيبوا زوج شكاير حليب، هدايا قلت لكم تاع 2500 باش ما تقولوليش غالي. زوج شكاير حليب ب5000 هكذا يا البنات. ودوك نحسب لكم كامل المقادير باش تشوفوا بني رايحين تخرجوا فيها، وما فيهش زعما الصوالح بزاف، ما فيش الماعن بزاف، غير في بيدونه وهاد الكسرونه نغليو فيها الحليب. هذا ما كان، ما فيش تغنجيق البنات، ماشي اللي تعجزوا عليه ولا اللي رايح يعييكم. نحكموا ريتله تاع الحليب الاولى تاعنا، نحطوها في كسرونه ونخلوها تسخن برك البنات، ما نخلوهاش تفيض، فهمتوا؟ لازم ما تفيضش معاكم الريتله الاولى. ونجيبوا الريتله الثانية هديه كيما راكم تشوفوا، راني ندير كلش قدامكم باش يكون الصدق والمصداقيه يا البنات. نجيبوا هكذا بيدون ولا كوكوطه تكون عندكم تنغلق، ولا هكا porte-manger على حسب نتوما الكمية اللي راكم رايحين ديروها. انا فضلت ندير هكا بيدون ينغلق مليح ونحطوه عند الشوفاج هكذايا باش يخمر لي مليح، ومن بعد ندخلو في الفريجيدار. شوفوا هنا درت دوكا الريتله الاولى تاع الحليب، اكو معايا دوكا السكر. شوفوا المغرف شحال هي معمره، انا ندير حوالي 8 مغارف البنات، لاخاطش حندير زوج ريتلات تاع الحليب، فهمتوا؟ نديرو هكذايا 8 مغارف ولا غير يا البنات، صدقوني جا حلو لاباس عليه. ما تكتروش من فوق 8 مغارف وما تقلوش، تخافوا يجيكم صامت وما ياكلوش وليداتكم. جاتني الحلاوة معتدلة البنات، ما حلو بزاف ما صامت. قلت لكم ديروا هكذايا 8 مغارف هكذايا في الحليب، في الريتله تاع الحليب الاولى، ونخلطوه هنا جيدا السكر تاعنا مع الحليب. الحليب راهو بارد عادي البنات، هدايا اللي فرغتو مع الاول، فهمتوا؟ نخلطو هكا بال fouet حوالي 2 دقائق ولا 3 دقائق حتى نشوفوا السكر تاعنا داب. دوك نقول لكم علاش نخلطو دوكا مليح، باش كي نفرغوا الحليب تاعنا اللي سخناه نفرغوه فوق الحليب هذا البارد، ما نقعدوش نخلطوه بزاف باش ما نبردوش، فهمتوا؟ باش هذيك السخونيه تاعو ما نقلعوهالوش. دوك لو كان نبردوه ما يخمرناش مليح وما يجيناش كتلة وحده. دوكا بعد ما ذوبنا السكر البنات مليح مع الحليب، نجو نفرغوا الياغورت تاعنا، نديرو زوج بايط، فهمتوا البنات؟ زوج les pots هكذا تاع ياغورت. انا عندي دانون وعندي اكتيفيا، نتوما ديروا اي ياغورت عندكم، المهم ما يكونش سائل البنات. ما ديروش هذاك الياغورت اللي يجي سائل، هذاك تاع 1500 ما ينجحش معاكم، ما تجيش فيه الكمية تاع الخميره بزاف، ما يخمر لكمش مليح، فهمتوا؟ بصح هذايا شباب البنات، ديروا تاع 2500 ولا تاع 3000، فهمتوني؟ شوفوا déjà رانا درنا الحليب، قلنا قيس 5000، ودرنا هذا الياغورت كي نديرو تاع 2500 سماتيك، زوج les pots يطيحوا لنا 5000، سماتيك راهي 10000 البنات. هكذا راكم معايا. نزيدو كمية تاع السكر، نقولوا 8 مغارف، نقولوا ب2000. قلت لكم البنات والله ما يلحق 15000 وانتم درتوا هاد الكمية الله يبارك. شتو القرعة راهي دير 15000 للريتله. دوكا هنايا بعد ما فرغنا زوج les pots تاع الياغورت تاعنا، قلت لكم زوج بايط تاع ياغورت، انا استعملت la vanille، نتوما ديروا اي منكه عندكم. من الافضل يكون ياغورت تاعكم يكون ابيض خير. لو كان تكونوا رايحين ديروا الياغورت تاعكم بذوق ال vanille ديروا ابيض، فهمتوا البنات؟ لو كان تكونوا رايحين ديروه fraise ولا زيدوا له عطر الفراوله وديروا الياغورت تاعكم تاع الفراوله هكا باش ينكه لكم. باش ينكه لكم الياغورت تاعكم البنات، فهمتوا؟ شوفوا انا البنات راني نخلط والحليب تاعي راه يسخن، قلت لكم ما تخلوش الحليب تاعكم يغلي، لو كان تخلوه يغلي بزاف راح يخسر لكم الياغورت تاعكم. كي شغل خلوه البنات راح يدير لكم هذيك الغليه. شوفوا شتو كيفاش ما خليتوش فاض البنات، شوفوا كيفاش كي تشوفوه هكذايا بدا راح يدير لكم الغليه تقلعوه، غير تسخنوه البنات قلت لكم. دوكا نجو نفرغوه فوق هذاك الريتله اللي كنا خلطنا معاها السكر والياغورت. هنا البنات ما تقولوليش بيدونه تاع بلاستيك وكامل، راني دايرة الحليب بارد الضربة الاولى، فهمتوا؟ ما راش حيكون سخون بزاف بزاف للدرجة هذيك اللي نقولوا يذوب البيدون ولا يكون دافي. هذا ما كان. هنا شفتوا علاش قلت لكم الضربة الاولى خلطوا السكر مليح، باش هنايا كي تفرغوا هذاك الحليب تاعكم الدافي تفرغوه فوق البارد، نخلطوه غير شوية، هذا ما كان، ونعاودو نغلقوا البيدون باش قلت لكم ما يبردش معاكم الخليط تاع اليوم. شوفوا هنايا درت له هكذا serviette، قلت لكم البنات انا حطيته قدام الشوفاج، خليته للامانة بات ليلة كاملة، غد من داك باش دخلته للفريجيدار. هنايا كان عندي غير نص ساعة مني دخلته البنات. قد ما تخلوه في الفريجيدار قد ما يشد روحو، صدقوني يا البنات لو كان تخلوه زوج سوايع في الفريجيدار مور ما يخمر البنات، مور ما نبيتوه، فهمتوني؟ دوكا نتوما كي تخدموه تخلوه يبات ليلة برا، خلوه في كاش مكان يكون دافي، فهمتوا؟ من بعد غد من داك ندخلوه في الفريجيدار، ولا خلوه حسبوا له 6 سوايع البنات، ولا حسبوا له، ولا درتوه في نقولوا الصباح بكري العشية كامل مع الليل ديروه في الفريجيدار، ولا درتوه هكذا مع الظهر ولا خلوه يبات برا وغد من داك باش ديروه في الفريجيدار. شوفوا هنايا بعد ما خليتكم، بعد ما خليتو ليلة كامل برا قدام الشوفاج، شوفوا هنايا دوكا دخلتو واحد نص ساعة هكذاك في الفريجيدار، برد لي غير شوية، وشوفوا القوام اللي لقيتوه ما شاء الله. صدقوني البنات ولا غير وصفه ناجحة ومضمونه. قلت لكم في زوج ريتلات ديروا 8 مغارف تاع سكر، فهمتوني؟ وزوج بايط تاع ياغورت. شوفوا البنات كون تشوفوه كي خليتوه في الفريجيدار وجبتوه مع العشية كي شغل طول ولا غير ولا كتلة وحده ما شاء الله، ولا يهبل يا البنات، والذوق ما شاء الله. قلت لكم ديروا، شوفوا البنات تفرغوا هكا في les verrines وتقدموه ولا غير بنين يا البنات. صدقوني تعرفوني دائما نحط لكم وصفات ناجحين ونحط لكم الصدق والمصداقيه يا البنات، ولا غير جا بزاف بنين. هكا لوليداتكم تعاونوا بهم روحكم، ديروا هكذا بيدونه وتسهروا عليها، ولا غير ما شاء الله تاكلوها كي تكون عائلة كبيرة. ولا غير حاجة شابه البنات، حاجة نقية كيما نقولوا، تنخدم في الدار، ما كاش كيما الحاجة اللي تنخدم في الدار البنات. قلت لكم انا بناتي درته لهم goûter داوه معاهم للقرايه هكذا، عمرت لهم في القرعة ولا غير عجبهم بزاف وفرحوا به، surtout كي يعرفوا بني انا خدمته لهم في الدار. شوفوا هدايا دوكا درت شوية معجون تاع التفاح، نتوما هنايا واش يكون عندكم تقدروا تقدموا هكذا بالياغورت، تقدروا ديروا شوكولا، تقدروا ديروا اي حاجة عندكم. شوفوا كيفاش قدمته ولا غير جا بنين، صدقوني يا البنات غير جا بزاف بنين. اللي راهي متواصلة معايا في الفيديو نقول لك ما تنسايش ديري لي اشتراك، وما تنسايش تفعلي الجرس الفوقه باش يلحقك كامل الجديد. واللي راكم معايا حباباتي نقول لكم ما تنساوش تدعموني بال j'aime وتدعموني بال partage هكذا باش القناة تاعي تكبر ونحط لكم وصفات اقتصادية كيما راكم تشوفوا، وصفات مضمونه يا البنات. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله تبارك الرحمن. تقدروا ديروا حتى ال fourrage اللي تكون عندها هكذايا من الفوقه، ولا غير يجي بزاف بنين. ما عليا غير نقول لكم البنات ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع. هلا في روحتكم الى الملتقى ان شاء الله.